مرحبا، وصفتنا لليوم ستكون لتبييض البشرة وتفتيح المناطق الغامقة في الجسم. هي وصفة رائعة جدا تعمل على محو التصبغات ومحو السواد. ستتخلصون نهائيا من كل البقع وستحصلون على بشرة فاتحة ولامعة بفضل هذا الكريم المخلص من التصبغات والبقع الداكنة. إذن في إناء سنحتاج للقهوة سريعة الذوبان. سأضع مقدار ملعقة صغيرة من القهوة سريعة الذوبان. سنحتاج في وصفتنا أيضا للدقيق. سأضع مقدار ملعقة كبيرة من الدقيق الأبيض، وسأضع أيضا الحليب. بمقدار ملعقتين كبيرتين من الحليب. ثم نقوم بخلط الكل جيدا للحصول على خليط متجانس. المكونات التي وضعنا ستعمل على تبييض البشرة وجعلها مشرقة. ستزيل كل السواد وكل التصبغات العالقة بالبشرة. القهوة تحتوي على مضادات الأكسدة وتبيض البشرة بطريقة مذهلة. الحليب أيضا يحتوي على حمض اللاكتيك الذي يبيض البشرة وعلى البروتينات التي تجعل البشرة مشرقة ونضرة. أما الدقيق فهو الآخر يبيض البشرة ويمنحها الإشراقة والصفاء. نستمر بالخلط بهذا الشكل حتى نحصل على خليط متجانس وقوامه كريمي بهذا الشكل. إذن ها هو الخليط الذي حصلنا عليه. بعد ذلك نقوم بتطبيق هذا الخليط على الأماكن الغامقة كما ذكرت، سواء الركب أو المرافق أو حتى الوجه. هي رائعة جدا. نوزعها بهذا الشكل ونتركها على البشرة حتى تجف. بعد مرور الوقت طبعا يجب أن يجف أكثر مما هو عليه الآن. ستلاحظون أنه سيتكتل بهذا الشكل. طبعا إن كان جاف أكثر سيسهل اقتلاعه بكل سهولة. نستمر بهذا الشكل حتى نزيل هذا القناع بالكامل. طبعا هذه العملية ستعمل على إزالة السواد وأيضا على تحسين الدورة الدموية في البشرة. لاحظوا كيف يصير شكله يعني بعد فركه. نستمر بهذا الشكل حتى نزيل القناع بالكامل. إذن سأستمر بهذا الشكل حتى أزيل القناع بالكامل. أنتم اتركوه ليجف تماما وبعد ذلك قوموا بهذه العملية. ستكون النتيجة أفضل بكثير. وها هي دي بعد أن قمت بغسلها يمنح البشرة البياض. بالمداومة على عمل الوصفة ستصلون نتائج أكثر من رائعة. يمكنكم عمل هذا القناع 3 مرات خلال الأسبوع. الباقي من الخلطة يمكنكم عمله في وعاء والاحتفاظ به لعمله مرة أخرى.
يمكنكم أيضا عمل كمية أكبر في حال كنتم تريدون تفتيح العديد من المناطق في جسمكم. هو رائع جدا ونتائجه مذهلة. جربوا هذا الماسك، هو سهل ورائع جدا ونتائجه مذهلة جدا جدا. النتيجة تظهر من الاستعمال الأول في حال كان السواد خفيف. طبعا في حال كان السواد شديد خلال الاستعمال الثالث ستصلون لنتيجة أكثر من رائعة. شكرا على المشاهدة وشكرا على تفاعلكم. إن كان لديكم أي استفسار اتركوا تعليق أسفل الفيديو وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.